مرحبا أصدقائي. وهلا أنا وإيميلي قررنا نعمل تحدي، ورح نعمل مثل هيدا البيت بالضبط. بنقدر ولا ما بنقدر؟ هيا بنا! أول شي جهزنا السكاكر تاعت الكريسماس والألوان، الكريمة الملونة أحمر وأخضر وأبيض، وال goodies السكاكر اللي رح نزين مثل هيدا بالضبط، ورح نعمل أحلى. صح إيميلي؟ إيه. مين هذا؟ بابا. بابا؟ حطو؟ ايه؟ هون؟ لا حطيهم هون على الثلج جنب بيتهم. بابا. مين هيدي؟ ماما. مين ضل؟ إيميلي. بيتنا. Wow. وين هلا؟ أسيس. شو هذا اللي عم ترشيه؟ دلت. والآن حان وقت التنظيف.